هو اللي مازال ما درت، لان غندير المقبل ان شاء الله، ومن بعد غنحلم ثاني ندير فيلم اخر. كنظن الحلم كثرة في عالم الابداع راه ما كي الحلم هو الواقع. عالم الابداع الانسان اللي كيلحق ويدار فيلم هذاك حقق الحلم ديالو. ما تنظنش بلي انا عنده واحد الحلم. الحلم احيانا هو اشياء اللي نقولوا 90% ما كتلحق ليهاش، كتبقى عايش بها. تنظن بلي انا بالنسبة للسينما تنظن الحلم هو الاقبال من الجمهور من اي عمل عملت. على المستوى الشخصي مثلا في 2015 بما ان هذا العام كان شوية صعيب، كانت احداث. شخصيا تنظن بلي انا كنحاول ما امكن نحتفظ بنفسي، نحتفظ بعلاقتي مع الناس، نحتفظ بالاحترام مع الناس. كنظن هادو هما التمنيات ديالي. وبالنسبة لحلمك يعني المتمنيات ديالك من العالم ديال اللي كتشتغل فيه او العالم كله؟ يعني كنظن بان مثلا غير الخير الميدان اللي حنا خدامين فيه، الحمد لله السينما المغربية عندها واحد الكيان، عندها واحد الوجود على مستوى السينما العربية واحيانا على مستوى السينما العالمية، وتتبنى هذه المكانة هذه نحتفظوا بها ونعززوها. تنظن هذا هو، وهذا الحلم هذا ماشي غير ديالي، تنظن ديال كل واحد اللي في هذا الميدان. شكرا.